مريت بموقف اذكره للطرفه، احد اصدقائي هو وزوجته ملاقينا وجه بوجه مسلمين علي، انا ما ادري. فزوجته قالت له هذا مو صديقك؟ انت تقول صديقي. والله. هيك واصل بيا مرحله. ورا فترة قلت له يابا ترى انا ما اعرف، يعني انا وثقت وبنيت امال وبالاخير انصدمت، وكانت خيبه الامل كبيرة عندي، ما تحملتها. قلت لك تمرضت لمدة 3 اشهر، بعدين الحمد لله عدت. اقول متندم لان غيرت الاسلوب. عجيبة الدنيا ويحير امرها، بعض الناس من تنهان ترتاح وياك تجر عدل من تحتقرها. الله. وطبع ما بيع سلعه بنزله السوق، ما هدها بكسر الا بسعرها، وما عامل على العارضها جناي لو متوازن لو خلص عمرها. اذا صار المواصل قوة ما اريد المحنة اللي بيها ذله اشلع جذرها، نقاط المغذب سدية الموت عمت عين علي من منتظرها. الله الله الله.